ألا حبذا أرض بها قدس وزيتون بجوار قدس، صوت المآذن صوت البلابل والنسيم العليل، اللون الأصفر من بعيد وورود الربيع تتراقص على أنغام النصر والوعيد. واعلموا أن عدوكم لا يفهم إلا لغة واحدة، يا لغة الحراب، يا لغة القتال، يا لغة الجهاد، يا لغة السلاح. واعلموا أن ألف قذيفة من كلمة لا تساوي قذيفة واحدة من حديد. فلنشعل قناديل صمودها، فلنشعل قناديل صمودها.